السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي في فيديو جديد سنتعرف من خلاله على طريقة أخذ ال rendez-vous visa France. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة بالضغط على زر abonner. الجميع يعلم بأنه في السابق le rendez-vous de visa France كان يتم عبر موقع واحد، وهذا الموقع يعرفه كاع الناس، هو TLS France. ابتداء من 9 افريل بالنسبة للجزائر العاصمة وبالنسبة للولايات التابعة لقنصلية فرنسا بالجزائر، هناك 17 ولاية معنية، le rendez-vous de visa France أصبح يتم عبر موقع آخر. هذا الموقع يسمى VFS Global. سوف أترك لكم تحت الفيديو في الوصف 18 ولاية المعنية بأخذ rendez-vous visa France عبر هذا الموقع VFS Global. الولايات الأخرى le rendez-vous de visa France يكون كالسابق عبر موقع TLS France. ندخلوا في le site VFS Global. كما راكم تشوفوا هذا هو le site officiel. هنا راكم تشوفوا كما كنت نقول لكم، à partir de 9 avril 2018 le rendez-vous de visa France بالنسبة للجزائر العاصمة وبالنسبة ل 17 ولاية، bien sûr 17 ولاية تابعة لقنصلية فرنسا بالجزائر، le rendez-vous de visa أصبح عن طريق هذا الموقع. كما راكم تشوفوا هذه هي واجهة الموقع. voilà، نتخير اللغة اللي حاب تخدم بها، مثلا أنا أختار اللغة الفرنسية. هنا تروحوا في هذا le casier enregistrer sur France Visa et préparer son dossier، تضغطوا هنا كما راكم تشوفوا وتروحوا في هذا le site France Visa gouv، donc pour prendre un rendez-vous تضغطوا على هذا le lien، تخرج لكم هذه la page. voilà، هذه هي la page. تروحوا هنا لهذه الايقونه mon compte، تضغطوا عليها، تظهر لكم هذه الواجهة كما راكم تشوفوا. اللي déjà راهم inscrits يدخل l'email تاعو ويدخل le mot de passe، واللي حاب inscrire يعمر المعلومات تاعو هنا. créer un compte، تكتب هنا الاسم، اللقب، l'adresse email، confirmer l'adresse email، وهنا تخير la langue، دير اللغة الفرنسيه، وهنا تعاود تنقل هذه الكابتشا ودير créer un compte. donc كيما راكم تشوفوا غادي يرسلوا لكم un message يكتبوا لكم فيه merci d'avoir créé un compte، ويقول لكم بلي رانا رسلنا لكم un code de vérification vers la boîte email تاعكم. donc غادي ندخل في la boîte email تاعي. كيما راكم تشوفوا رسلوا لي deux emails. donc l'email الاول donc pour confirmer l'adresse email تاعك، et l'email الزوج يرسلكم un code provisoire، c'est-à-dire un code مؤقت تدخلوا فيه le compte، ومن بعد هذا le code تنجموا تغيروه على حساب الكود اللي راكم باغيين ديروه. donc ندخلوا في الايميل الاول. voilà، كيما راكم تشوفوا ها voilà دايري لكم merci de confirmer votre adresse email. donc تضغط على هذا le lien وهذا هو le code كيما راكم تشوفوا. donc نوريكم وين غادي تدخلوا هذا le code. donc تضغطوا هنا le lien، غادي تخرج لكم هذه la page ويخرج لكم هنا le code. donc راكم تشوفوا هذا le code هو نفس هذا le code. voilà، donc نتوما اش غادي ديروا؟ غادي ديروا vérifier. voilà، تخرج لكم هذه la page كما راكم تشوفوا. donc بهذه الطريقة تكونوا قد قمتم بال vérification تاع الايميل تاعكم. donc هنا تدخلوا في mon compte. donc هنا دير الايميل تاعك اللي سجلت به، وهنا دير le mot de passe. donc le mot de passe اللي رسلوه لك في ال deuxième email تاعك. donc ودير se connecter. انا شخصيا لما درت le mot de passe ودرت se connecter، قالوا لي بلي le mot de passe est faux. هنا اش غادي دير؟ voilà، تضغط على mot de passe oublié. Donc تكتب l'email تاعك وتكتب هذه الكابتشا، تعاود تكتبها هنا وتكتب suivant. كي تضغط على هذه الايقونه suivant، غادي يسولك un message واحد اخر. Voilà، غندخل في l'email تاعي. Voilà، كما راكم تشوفوا رسلوا لي message واحد اخر فيه réinitialisation de mot de passe. تضغط عليه، voilà، وتكوبي هذا le lien كما راكم تشوفوا فيه، تكوبي، voilà، copier، voilà، دير هنا coller وتدخل bien. Voilà، كما راكم تشوفوا هنا راه يطلب منك le site باش تعاود دير un nouveau de mot de passe. هنا تخير ال mot de passe اللي راك حاب ديره، بشرط يكون هذا ال mot de passe يتكون على الاقل من 10 تاع les caractères، فيهم des chiffres، فيهم تاني une lettre majuscule، وفيهم تاني واحد من les caractères، سواء هذا pourcentage ولا égal ولا هذه supérieur ou égal، واحد من les caractères هادو. تتخيل le mot de passe تاعك ودير sauver. Voilà، كيما راكم تشوفوا الان le site راه غير le mot de passe تاعك، وهنا يكتبوا لك ها voilà le nom تاعك محمد حمو. هنا يعطيك سؤال امان، par exemple تخير هذا مثلا: quel est le deuxième prénom de votre père؟ مثلا نديرو مثلا عبد القادر مثلا ونديرو sauver. Voilà، كما راكم تشوفوا ها الان راكم في le compte تاعكم. تضغط هنا على créer une nouvelle demande، تخرج لكم هذه la page وتضغط على sauver. Voilà، كيما راكم تشوفوا الان le site راه غير le mot de passe تاعك، وهنا يكتبوا لك ها voilà le nom تاعك محمد حمو. هنا يعطيك سؤال امان، par exemple تخير هذا مثلا: quel est le deuxième prénom de votre père؟ مثلا نديرو مثلا عبد القادر مثلا ونديرو sauver. Voilà، كيما راكم تشوفوا ها الان راكم في le compte تاعكم. تضغط هنا على créer une nouvelle demande، تخرج لكم هذه la page. Voilà، هنا تعمروا le formulaire تاعكم. Voilà، le formulaire عندك هنا votre projet، vos informations، vos précédents visas، votre séjour، vos contacts. هنا تعمروا، voilà، تبدو بالمرحلة هذه الأولى، votre projet. هنا تكتبوا المعلومات تاعكم. هنا تدو مثلا lieu de résidence، هنا lieu de résidence تكتبوا الجزائر. Le type de visa demandé، مثلا ندير court séjour. Destination principale ديرو هنا France. Le nombre de séjours تخيروا، مثلا ندير 10 jours مثلا. وهنا تكتبوا المعلومات تاع le document de voyage تاع ال passeport. ال passeport par exemple تاع الجزائر، هنا تكتبوا passeport ordinaire، وهنا ديروا le numéro de passeport. تكتبوا هنا la date de délivrance، la date d'expiration، وتعمروا le reste. Voilà، ومن بعد تضغطوا على sauvegarder. Donc كي تعمر المعلومات تاوعك، donc غادي تخرج لكم هذه ال case، يقول لكم vous avez besoin d'un visa. Voilà، دير suivant. Donc تروحوا في المرحله الثانيه، les informations تاعكم. Donc هنا les informations، هنا عندكم le sexe، عندكم le nom، عندك هنا le prénom، la date naissance، هنا عندكم le lieu de naissance، وتعمروا المعلومات عادي. Voilà، وهنا ديروا la fonction تاعكم، votre activité، donc شا تخدم. هادو les cases généralement خليهم non، non، non. Voilà، ومن بعد تضغط على suivant. Donc بعدما ديروا les informations تاعكم، تنتقلوا للمرحلة الثالثه، vos précédents de visa. اذا كان عندكم فيزا ديروا oui، اذا ما كانش عندكم فيزا ديروا non، ومن بعد تضغطوا على suivant. Voilà، خرج لكم هذه la page، votre séjour. Voilà، ديروا la date d'arrivée، la date de départ، la durée شحال تقعدوا من اليوم، le nombre d'entrées، هنا تبغوا ديروا واحدة ولا ديروا entrées multiples. Voilà، le nombre de séjours. Voilà، وهنا تكتبوا autre objet de voyage، مثلا هنا تبغي ديروا tourisme ولا ديروا études، ولا نتوما ديروا tourisme، ومن بعد تضغطوا على suivant. Donc من بعد تظهر لكم هذه la page، ديروا vos contacts. هنا كيما راكم تشوفوا، هنا يقول لك بلي voilà، كي تروح تما est-ce que تروح عند une personne، تروح عند une entreprise، ولا تروح اوتيل. هنا تكتب مثلا اوتيل، تخير هنا le nom تاع l'hôtel، l'adresse تاعه، voilà، le numéro téléphone تاع l'hôtel et l'adresse email تاع l'hôtel. Voilà، وهنا ديرو financement des frais، ديرو par moi-même. Voilà، تكتبو autre، اذا كان عندكم carte crédit ديرو carte crédit، ديرو مثلا autre، تكتبو argent liquide. Voilà، ومن بعد تضغطو على suivant. Donc كي تكملوا كاع les étapes، les 5 étapes، تلقوا المرحلة الاخيره. Voilà، تلقوا هنا le nom، le prénom تاعكم، تلقوا les 5 étapes. Voilà، هنا كاع راكم validé les 5 étapes. Donc اذا بغيتو تموديفيو المعلومات تضغطوا على هنا، واذا راكم متاكدين من المعلومات تاعكم تضغطوا على هنا je déclare qu'à ma connaissance toutes les indications fournies sont correctes et complètes، وتضغطوا على poursuivre. Voilà، الان راكم كملتوا من ال formulaire، تروحوا l'étape الزوجه، justificatifs. Donc كيما راكم تشوفوا، voilà، يعطيكم هنا le dossier. Voilà، كاع le dossier نجمو تقروا باش تعرفوا le dossier اللي تدوه معاكم. Voilà، ويعطيكم les frais، كما راكم تشوفوا les frais تاع الفيزا 60 اورو. تضغطوا على poursuivre. هنا اذا كان بغيتو تامبريمو la liste تاع les pièces اللي تدوه معاكم تضغطوا على هنا، اذا كان بغيتو تولوا la page اللي فاتت تضغطوا على précédent، تضغطوا على poursuivre. Donc voilà، كيما راكم تشوفوا رانا كملنا من l'étape justificatifs. Donc هنا رانا في le dépôt de la demande. Donc هنا تخرج لكم هذه la page، هنا لاخذ rendez-vous تضغط على هذا الزر، هنا باش تامبريمي le formulaire، وهنا باش امبريمي le dossier. Voilà، نضغطوا على cliquer pour prendre un rendez-vous. Donc غادي تخرج لكم هذه la page كيما راكم تشوفوا. Voilà، تروحوا تضغطوا على هذه à qui s'adresser. Voilà، من بعد تروحوا تكليكو على centre VFS Alger. كما راكم تشوفوا تخرج لكم هذه la page. نتوما اش ديروا؟ ديروا nouvel utilisateur. Voilà، وهنا تعمروا le prénom تاعكم، le nom تاعكم، l'adresse électronique، le numéro de téléphone، le mot de passe، كونفيرمو le mot de passe، ومن بعد تكتبوا هذه كابتشا وديروا valider. Voilà، غادي تخرج لكم هذه la page ويخرج لكم هنا message مكتوب بالخضر، يكتبوا لكم inscription effectuée avec succès، ويطلبوا منكم باش تدخلوا l'email تاعكم وتكليكوا على le lien d'activation. Voilà، ندخل انا l'email تاعي كيما راكم تشوفوا، ها ما رسلوا لي هذا كيما راكم تشوفوا l'email، ندخل فيه. Voilà، وهنا تضغط على هذه activer le compte. Voilà، هنا يجيكم message votre compte a été activé avec succès، veuillez vous connecter afin de prendre un rendez-vous. من بعد هنا تدخل تخلي l'email تاعك، le mot de passe، دير كابتشا، تدخل suivant باش دير le rendez-vous. Donc تضغطوا على suivant. Voilà، كيما راكم تشوفوا ها هو bienvenue محمد حمو. Voilà، راكم هنا في la page باش تدو le rendez-vous. Donc حنا نضغطوا على هنا prendre un rendez-vous. Donc غادي تخرج لك هذه la page كيما راكم تشوف، تخلي هنا le pays de destination France، تخلي هنا le pays de résidence Algérie، هنا تخلي كيما راه le centre de VFS، وهنا sélectionner la catégorie de visa. مثلا حنا نديرو catégorie de visa، مثلا دير court séjour، ومن بعد هنا تكليكي pour voir est-ce que كاين des rendez-vous ولا ما كانش. كيما هنا راكم تشوفوا راه كاتب لكم pas de créneau disponible pour cette catégorie، معناه ما كانش des rendez-vous pour court séjour. Donc مثلا كان ندو long séjour، voilà تلقوه هنا راه يكتب لكم voilà prochain rendez-vous disponible le 12 جوان 2018. Donc نضغطوا على suivant، تخرج لكم هذه la page كيما راكم تشوفوا، ديروا ajouter un demandeur. تعمروا هنا les renseignements تاعكم ومن بعد تضغطوا على valider. Donc كي تعمر المعلومات تاعك، le numéro de passeport، la date تاع صنع ال passeport و la date de péremption. Donc تخرج لكم هذه la page كيما راك تشوف، هذا le tableau. هنا تخيل le rendez-vous اللي راك حاب ديرة. هنا راه يقول لك بلي اللي راه ملون بالاحمر jour férié، les rendez-vous اللي يكونوا disponibles يكونوا ملونين باللون الاخضر. هنا تضغط تروح تحوس الشهر تاع مي، شهر تاع مي تاني كيما راكم تشوفوا ما كانش les rendez-vous. شهر تاع جوان كيما راكم تشوفوا هادو des dates كيما راكم تشوفوا disponibles. تخيل la date اللي راك حابها، تضغط على la date ومن بعد دير confirmer. Donc une fois تدي le rendez-vous تاعك، تعاود تولي la page الاولى VFS Global. Donc تروح لهذا ال casier كيما راكم تشوفوا، هذا le deuxième casier. Voilà، هنا تروح تامبريمي هذا le bordereau de paiement كيما راكم تشوفوا، تضغطوا على هذا le lien غادي يخرج لكم هذه la page. امبريمو هذه la page، هذه la page فيها le numéro de compte وفيها ثاني كيما راكم تشوفوا هنا le centre. هنا تكتبوا le nom تاعكم، le prénom، numéro de passeport، تكتبوا la date naissance وتخلصوا 360,000، معناها 3600 دينار جزائري او 27 دولار. Donc une fois تروحوا la banque تاع CPA وتخلصوا هذا le montant، le rendez-vous تاعكم sera validé. Donc عندكم un délai de 3 jours pour confirmer le rendez-vous. اذا ما درتوش هذا ال démarche وما روحتوش la banque CPA وما ديتوش معكم le bordereau de paiement، ما خلصتوش 3600 دينار جزائري، le rendez-vous تاعكم sera annulé. Donc une fois تخلص في la banque غادي يرسلوا لكم message عبر الهاتف تاعكم SMS، ويرسلوا لكم un email في ال compte تاعكم يخبركم باللي le rendez-vous تاعكم est validé. Donc عندك الحق باش تبدل le rendez-vous une fois، هذا ما كان. Donc راني كملت الفيديو. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة. سوف اترك لكم تحت الفيديو جميع الروابط التي تحتاجونها. اذا كان هناك اسئلة يمكنكم طرحها في خانة التعليقات، وشكرا.